موبايل، اشتركوا بالقناة واتركوا تعليق مع ايميلكم والبلد اللي انتم ساكنين فيها. رح اعلن اسم الفائز على سناب شات خلال 5 ايام. مرحبا يا شلة. شوفوا مع مين انا. هدي ريم. ها اليوم فيديو تعاوني مع حسن من قناة مستر شنب، وحنعمل كمان تحدي على قناتك صح؟ ايه تحدي، تحدي انت ولا تحدي؟ تحدي وشو ايش ليش اللي في صندوق؟ بالضبط. تأكدوا انكم تشتركوا بقناة مستر شنب، ورح احط لكم الرابط للفيديو اللي صورناه سوا في صندوق الوصف تحت. جاهز؟ هذا حيكون وش ذا كرتون عندك كبير؟ ايه غير شكل. انتبه تعطينا اشياء كالحيوانات فجر ام هاللايكات هذه. 250 الف like. لا لا كثير. لا 250 3 مليون نص. شوفوا رزان هون، تارا. hello. لازم تغمض عيونك. يلا. وهلا رح نجهز لك اول شغله. سكر سكر عيونك على طول. بسم الله، الله يستر منك، الله يخوفك. بسم الله الرحمن الرحيم. حطها ما لها عالية. مش دورك يا شيء ولا دوري؟ دوري. صح. ايه خليك مسكر. قطوة ولا حصان؟ هي شغلة بتتحرك. والله؟ يعني هلا بتشوف ممكن يعني، بس بدك تنتبه شوي. قطوة؟ لا تقولين كلب، كلب ترى اخاف منه والله، بس كلب ما يطلع. ممكن يعني ممكن، ما بنعرف، ما بنعرف بالضبط بالضبط. وصلت تخوفيني. هلا بنشوف، لأنه هي الشغلة شوي خطيرة يعني، فلازم ندير بالنا نحن وعم نظبط. خطيرة انسحب. هلا نحن قلنا لهم انه يستنونا شوي، بدنا نروح نجيب شغله لنكمل تصوير الفيديو، ونحن متفقين مع حدا يروح يعمل فيه المقلب مرتب، بس ان شاء الله يزبط. شو سحبنا مسكين. طبعا نحن قاعدين عم نراقب كل شيء عم بيصير من هون. قاعدين عم نتفرج من السيارة لنشوف شو عم بيصير بآخر الدنيا. هذا اللي ارسل لك اياه ذاك امس والله، هذا اللي امس. السلام عليكم. عليكم السلام. هذول كاميرات التصوير عندكم؟ ايه. معكم اذا سمحتوا اي وثيقة او اي ترخيص مشان التصوير في اماكن عامة؟ لا ما معي. ليش انت من؟ من انت؟ تفضل شيء. طيب تفضل. معكم شي رخصة إذا سمحتوا؟ لا ما عندي. طيب كيف عم تصوروا أماكن عامة؟ بتعرفوا في قانون هون؟ من وين أنتم؟ دائما نصور. احنا دائما نصور هنا. كيف دائما؟ دائما نصور هنا. شيك معصب، شيك معصب. ليش معصب؟ طيب ايش فيك زعلان؟ لا حبيبي، ايديتك الصراحة. لا أنت أول شيء ورني، مو هات البطاقة ID حقك هذا. نعم؟ جيب بطاقة رسمية. رسمية. بطاقة عمل. شو لكان هاي؟ شو بطاقة هاي؟ جيب لي بطاقة ليش؟ اقرا اقرا مثل العادة. شوفها. ليش ايش فيه؟ ما ممنوع هنا التصوير، نصور دائما احنا. لا ممنوع التصوير. احنا دائما نصور هنا. تصور ما كان في حدا هون. دائما نصور هنا. لا حبيبي، هوياتكم اذا سمحتوا. لا ليش؟ من تاخذ؟ طيب شو صورتوا؟ صورنا مقاطع هنا. مقاطع شو؟ يوتيوب. وش نصور؟ شو عن طبيعة، عن دبي، عن شو؟ اي عن الترفيه والسياحة بدبي. الترفيه والسياحة؟ ايه. الترفيه في دبي في حديقة، يروح برج خليفة يصور هون، يصور؟ في هلا برشا، في بحر، في حديقة، في كل شيء. طيب ممكن اشوف اغراضكم اذا سمحتوا؟ لا ليش منو؟ ليش؟ ايش تبي بقى؟ يا حبيبي شو ما عم تفهم؟ اعطيني ال ID، اعطيني ال ID، اعطيني ال ID. تكلم باحترام. في ناس ينتظرون. اعطيني ال ID. تكلم باحترام، شو معصب انت؟ اعطيني ال ID. تكلم باحترام، تكلم باحترام منك. انا احكي لك احترام. تكلم باحترام. لا رخصة ولا يصورون معانا، في ناس موجودين ينتظرونا. وين؟ الحين يجون. طب ممكن اشوف اغراضكم اذا سمحتوا؟ لا ما ينفع الحين. الو؟ هيلا وينك هيلا؟ يلا الشغلة كثير كثير ثقيلة، هلا جايين. لانه جاني واحد الرجال يعني بيقول انه هات رخصه ومش عارف ايه وكذا. اوف، رخصة شو؟ ليش؟ ماشي مش عارف، جاء الحين بده يتضارب معانا، قال احنا نسوق الخضار. اوف، okay يلا هلا جايين بسرعة، هلا جايين بسرعة بسرعة، يلا. يلا bye bye. Bye bye bye. سمحتوا ورجيني اغراضكم. تبغى تحويل؟ ورجونا اغراضكم اذا سمحت. شو معصب انت؟ اذا سمحت ورجونا اغراضكم. اذا سمحت. شو عم بقول لك؟ عم بقول لك اذا سمحت ورجينا اغراضكم. شو هذا؟ لك شو هيك؟ لك شو هاي؟ حرمة حرمة قطة؟ لك حرمة في الصندوق؟ لك حرمة في الصندوق؟ لك شو يا ناس؟ شو عم تعملي هون؟ مصورة. هاي معكم؟ ايه مصور. لك ليش عم تعملي بالصندوق؟ صار لك 5 دقايق واقفين. هيك عم تصورها جوات الصندوق؟ لا مقلب. شو رايكم بالمقلب؟ غير شكل. والله شكلي اول شيء قلت لي الصبح هنا. شكيت شوي. ليش حطيتيها مسكينة؟ لا وهذيك عم يقولوا انا هي دفشوني حطوني في الصندوق. كنت محترم والله، كنت محترم. شو رايكم بالمقلب؟ مقلب مش مقلب. والله مقلب يخوف. انا استغربت شيء، شوف غدا يجي معصب. كان مقلب حلو.